اغبى ادارة هي ادارة بايرن ميونخ، شلون عافوا هانز فليك يروح منهم؟ انا اقول لك شلون. بيام كورونا ورا ما اخذ السداسيه وياهم بداية الموسم الجديد، خذاهم على صفحة وقال لهم: يابا ترى انا محتاج لاعبين بعد. قال له: يابا الجود بالموجود، احنا السنة اللي راحت خذيناها فلاح املاك، شو تريد تاخذ كاس العالم بعد؟ قال لهم: بكيفكم بعد، بس انا بلغتكم. ورا ما بدا الموسم وبدور الثمانية خسروا وي باريس وطلعوا من دوري الابطال. قال لهم: يابا ايش قلت لكم؟ قال له: لا عم حكي ضميرك. قال لهم: هسه اريد لاعبين، كاي هافرتز، كانتي وديست وبعد كم لاعب طلب. بس الادارة قالوا له: هسه احنا بكورونا وفلس ما عد، اصبر علينا من لما تخلص الازمة، شو تريد نجيب له؟ قال لهم: خوش خبزت وياكم، هذا حد، عذرونا على كل شيء، بعد ما اقدر اكمل وياكم. المهم سوى له عركة حسن صالح حميديتش مدير الرياضة للنادي وخلى وطلع من يوم، من يومها الله ما وفق. ورجعوا سووها وي ناجلسمان واشتروا توخيل وهم رجعوا طقوا بيبسي. المهم هسه ادارة بايرن ميونخ جاي يراسلون بي لولا شني شوي برشلونة كل شيء ما تطلب، كوم الزعاطيط قلب الدنيا، ومن شتو ويانا بس تتطلب. ومثل ما تفضلت، اغبى ادارة هي ادارة بايرن ميونخ.